السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. غادي ن partager معاكم recette تاع البغرير باسهل طريقه وبمكونات مضبوطة. عندي 3 كيسان سميد رطب نحطهم في ال saladier تاعي. بعد ما غربلتهم نزيد معاهم ربع كيسان ما دافي، ما يكونش حامي بزاف يكون وما يكونش بارد، يكون tiède باش ما يتعجنلناش داك السميد. كيما راكم تشوفوا في الفيديو راه موضح. غادي نزيد معاه مغرف خمارة تاع خبز normal، مغرف سكر، مغرف فرينه تكون bombée، هاودي السكر، مغرف فرينه تكون bombée، والملح عينكم هي ميزانكم باش ما يجيكم صامت يجيكم بنين. انا هنا خلطته بالمغرف قبل ما نضربه بال bras باش السميد ما يتعجنيش وصاي. انا نقعد نخلط فيه، كي نشوف بداو الفقاعات يطلعوا فيه نزيد خميره كيميائية فرفره، ندير paquet ونص، ونزيد نعاود نخلطها مليح مليح مليح. انا هنايا هذه هي بها قلت لكم تاع بكري وتاع امهاتنا. درت الكالاجه خليتها تحمى قريب ساعة ونص، تحمى لكم مليح. وحكموا صابون الطرف يكون جديد ماذا بيكم، مسحوا هذيك الكالاجه بصابون الطرف ونقوها مليح بال papier serviette، نقوها مليح. بعدا كينا البغرير تاعكم ما تخلوه لا يخمر لا والو، تمتم حطوه يطيب وما تخافوش عليه، ما غادي لا يلصق لكم لا والو، ويطيب لكم علامة. شوفوا هنا كي راه متقبلي، ما بغيتش نفوت لكم حتى لقطة. شوفوا تقبلي مليح، زعما يا اختي ما ديري سبه لا بمقله ما عندكش، لا مقلتك تلصق لا والو، غير بكرانيتو، pardon، غير بكرانيتو وراكي فريتي درتي l'affaire. شوفوا كي راه يتقبلنا. نقعد نكرر في هذه الخطوات، نطيب كاع الحبات تاوعي. دوك تشوفوا كيفاش خرج لي على حبه واحدة وقاعد تقبلي. ماشي تقولي تبقى لي البغرير التالي ما يتقبليش ولا الحبة الاولى ما تخرجليش. اختي يخرج لك كاع، خاطش شغل وصفه ناجحة 100%. شوفوا هنا كي راه يتقبلي، غادي ندير لكم معاكم شحال من حبه هكا تقب علامة، وجربوها وغادي تعجبكم، راني متاكدة بلي غادي تعجبكم وتجيكم ناجحة من اول تجربه. انا ما نكذبش عليكم، اول مرة ندير الكرانيتو partagيتها معاكم، كي سيتها وخرجت لي قلت ن partagيها مع خواتاتي باش يستفادوا ويتعلموا. ما كاش لي زعما كي تجربه وما يصدقلهاش. انا في كي كملت البغرير تاعي رحت ذوبت الدهان مع العسل وخلطهم وخليتهم يبرد بجهة. هنايا البغرير تاعي كنت درته فوق سربيته كي طاب لي كاع، درته فوق سربيته. بعد كي حطيت حبه تاع بغرير ونولي نعسل فيه، حب نزيد عليه الحبة الزوجة ونعسل ونزيد عليه الحبة الثالثة، ونقعد كيما هاك نكرر التجربة حتى توصل وين ما بغيتو توصلوها. شوفوا هنا كي طاب لي من تحت، قلت لكم يطيب علامة ما يلصق ما والو، ويجيكم كي الشهده متقب على حبه كاع يتقبوا لكم و même بنين كي تكونوا تاكلوا والله لا تحسوه خفيف، ماشيش هذاك اللي كيما ثقيل ولا يجيكم مكبد ولا يجيكم علامة. تبعوا غير المقادير كيما درتها لكم وغادي يعجبكم ان شاء الله. شوفوا هنايا مع التالية انا دقت معاكم شوية. نتمنى الوصفة تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها. الى فيديو قادم، مع السلامة.